ايه يا ماما اللي انت بتاكليه ده يا ماما؟ ده بلح جبته من السوق انا وجايه. طب ممكن واحده يا ماما ادوقه بس. خد. هات يا ماما، انا هدوقه بس. طعمه مش حلو خالص يا ماما. ايه ده؟ احسن برضو احسن. هسيبه هنا واقوم اغسل شويه المواعين. طعمه جامد قوي، انا كنت بقول لها كده بكده. الله، طعمه جامد قوي بجد. هناخده وانزل العب بيه في الشارع وادي كل واحد واحده. اديني بقى خلصت شويه المواعين، كانوا حاجه تقرف قوي لما اقعد اكل البلح. ايه ده؟ راح فين البلح؟ اكيد هو فؤاد ابن الجزمه لما يطلع لي اكيد نزل. انا كنت عارفه ان هو حرام ابن حراميه، سرق مني البلح ونزل. لما يطلع لي